اللي هتتضرب مرة هتتضرب 10، واللي هتقبل على نفسها الشتيمة هتعيش طول عمرها بتتشتم. منهم لله الستات الخانعين دول ضيعونا معاهم. كل الرجالة بقت فاكرة إن ده عادي ومقبول. بسببهم انت بني آدمة متخلفة وجاهلة عشان بتبرري له القرف اللي معيشك فيه وتستاهلي كل اللي يجرالك. هو انت كم مرة تستنجدي بينا وفي الآخر ترجعي له زي الكلبة؟ من هنا ورايح انت لوحدك في القصة دي. خبطي على ماما بتعمل لك طفح تطفحيه يا رب تموتي بالسم الهاري. هنا في كل حته يا بنت تفضحينا في كل حته، عند الصيدليه وفي البيوت وفي كل مكان يا بنت كل ده بسبب غبائك. هو حضرتك عرفتي خبر وفاتها ازاي؟ من الجيران، لان هو كان مزور خبر وفاتها دول انها انتحرت، والجيران قالوا ان هي كانت بتصرخ صراخ شديد، كانت بتقول الحقوني الحقوني، وهو غالبا كان بيقفل عليها البيت وياخد منها الموبايل ويحبسها بالمفاتيح، وكان حابس الاولاد. انا بطالب ان هو يوجه لي تهمه قتل عمد. مساء الخير. اللي بتتضرب مرة زي لأن ده حصل معايا بتعديها وتعدي المرات اللي بعدها لأسباب كتير. في حالتي مثلا، وأنا قلت الكلام ده قبل كده، لأني شفت ده بيحصل قدامي وأنا طفل. ومش بس كده، أنا اتقلي بالنص من واحدة قريبتنا ما كل الستات بتتضرب عادي. خلاص يبقى عادي، أنا هعرف أكتر منهم يعني، دول الكبار قدوتي. وفي أسباب تانية متعلقة بأن الست في مجتمعنا بتتربى على إنها الأضعف والأطيب والأكثر تسامحاً، أو يعني ده اللي المفروض تكوني عليه عشان نقبلك إحنا كأهلك أولاً، ثم بقى أي راجل هيدخل حياتك. وإلا مش هتلاقي حب وراجل وجواز وبيت وعيال، اللي هو الطموح التقليدي اللي لو ما سعيتيش ليه تبقي ست ناقصة حتتين. ده بيدمر ثقة أي واحدة في نفسها وبيلخبط لها المعايير جوه دماغها، وما بتبقاش عارفة هي تستحق إيه وما تستحقش إيه، تعدي إيه وما تعديش إيه، وتاخد موقف إزاي وإمتى عشان تحمي نفسها. يعني إيه حدود وإيه أهميتها في أي علاقة من أول الأهل وصولا للزوج، وأحطها إزاي وأنا بيتقلي دول أهلك وده جوزك. يعني مفيش كرامة والكلام الفارغ اللي طالعين لنا فيه اليومين دول، اللي بيهد البيوت ويشرد العيال. وبالمناسبة البنات بيتضربوا ويتهانوا ويتأذوا نفسيا ويتقلل منهم ويتعاملوا بدونية ويعدوا مرة واتنين من غير جواز ولا حتى خطوبة. يعني الموضوع ملوش علاقة بحالتها المادية أو احتياجها المالي للراجل، السبب نفسي تماما. مجتمع كامل بيشيل الست مسؤولية هد البيت وتشريد العيال. انت معترضة تبقي فيمينست وناشز ومش أصيلة، ولا تعرفي تحافظي على بيت. مستحليه نفسك شايفه لك شوفه. في دراسه اتعملت على 52 ست بيتعرضوا للعنف من اول سنه جواز، لقوا ان 70% منهم اشتكوا بعد 12 سنه. البنت ما بتحسش انها ست غير في وجود راجل، ومش اب ولا اخ، لا انا اقصد علاقه عاطفيه. اصل ازاي ابوكي واخوكي هيحسسوكي انك ست؟ يعني ده طلب غريب جدا، وكأن الست جنس وشهوه ورحم واقفه في المطبخ وشكل وجسم فقط، مش عقل وطموح وصديقه وسكن. مش هناخد رايها وهنهمشها لانها مش عارفه مصلحتها اصلا. هتسيبها لدماغها هتجيب لك العار بالفطره. هي بتتولد والعار بين رجليها، ولازم لها اشراف ومراقبه وضابط ورابط. لازم يكون في حد فوق دماغك وبيتحكم في حياتك، لاننا مش هنعلمك غير انك هتبقي ست بوجود راجل. اي راجل حتى لو كانت شاطره في كل حاجه وذكيه وجدعه، كل ده عند الست غير عند الراجل خالص. هي دوب نصيبها من كل الصفات الحميده دي الربع ونبقى كرمنا، وهنقر بده بينا وبين نفسنا، مش هنقوله عشان ما تتفرعنش. لازم تفضل مكسوره وضعيفه ومحتاجالك ومستنيه الفاليديشن منك، فتمدحها كده من وقت للتاني عشان تستحملك في كل حالاتك وتصبر معاك وتلين في ايدك. الست بترتبط جدا بالراجل بعد العلاقه الحميميه، وبيبقى صعب قوي تخرج من العلاقه بسهوله، فبتقعد عشان هي الحياه كده وهم الرجاله كده. ده اللي بنسمعه ليل ونهار. هي فين الرجاله السويه دي بقى؟ هو في كده اصلا؟ انزلي بسقف الطموح شويه، انت فاكره نفسك ايه كده هتبوري. وضيف بقى على كل ده ان احساس الست بالنقص وقبولها للاهانه والعنف مش بس بيخلق منها ضحيه، لا ممكن يحولها لجاني، وتبتدي تعنصر على الستات اللي ما بتسكتش على حقها وتقف مع الراجل ضدها وتبقى عدوتها لو تقدر، وتجيب سيرتها وتخوض في عرضها. اصل انا مش هبقى في القاع ومتداس على وشي لوحدي، محرومه ومحتاجه ومهانه وقاعده. لا لازم نبقى كتير عشان يبقى ده العادي، زي ما قريبتي قالت لي كده بالظبط. ومش هيبقى عادي مجتمعيا بس، ده مش كفايه، لازم يبقى دينيا كمان. فهنقيف الدين على مزاجنا ونحل ما حرمه الله ونرهبها
ونعمل لها ترويع ونهددها ونكسر لها ضلعين 3 وكله بشرع ربنا. ونبص نلاقي بعض الستات برضو واقفين الناحية التانية بيشاوروا عليها ويعايروها لأنها اختارته ووافقت تتجوزه، خلفت عيل و2 ورضيت من الأول. طب ما هي محدش قال لها المفروض تختار ازاي؟ طب انت كأب وانتي كأم شربتوها نموذج شكله ايه للعلاقة بين الراجل والست تختار على أساسه؟ شافت أبوها بيعامل أمها ازاي؟ الست هتتضرب وتتشتم ويتقل منها وتتحبس في البيت وتتحرم من التعليم والخروج وتتخان، بس هتتراضى وترجع وتغفر، وإلا هتترمي في الشارع وتتشرد بالعيال أو ما تلاقيش تصرف عليهم. لا غلط، لأن في ستات مش محتاجة في طبقات راقية جدا بتتراضى وترجع وتغفر برضه. عشان كده بقول لكم الأسباب بالأساس نفسية وبعدين اجتماعية وأخيرا مادية. الست اللي بتعدي المرة بتعتاد الألم وبيصبح جزء من تكوينها ووعيها، ولأن الراجل رمز الأمان فبيصبح أمانها المشوه ده هو دايرة الراحة والكومفورت زون بتاعتها. الخروج منه مرعب ومخيف ومؤلم، زيه زي اللي بتتعرض له كل يوم معاه ويمكن أكتر، ما ده اللي هي تعرفه ومتعودة عليه. ده غير إن كل ده بيهدها ويخليها مش عارفة تفكر ولا تتصرف، في حالة ارتباك شديد وتخبط. ودايما الراجل ما يقصدش، هي اللي استفزته، وكأنه مقطوع اللسان وقليل الحيلة والعقل زي الحيوانات في الغابة. محدش علمه يتكلم ويتناقش ويبقى عنده حجة وأسلوب في الإقناع. لا، هو هيعلي صوته لأنه راجل ويقدر، هيشتم لأنه راجل عادي يقول ألفاظ انتي لا عيب، مش هتبقي مكتملة الأنوثة كده. هيضرب لأن أهله معرفوش يربوه الحقيقة، مفيش أي تفسير تاني. العنف الذكوري بيشوه شخصية الست، بيغير لها كيمياء المخ، بيمرضها وممكن يموتها. اهتمامنا بنوع العنف ده مش مقتصر على مناصرتنا للمرأة، وسع فكرك معايا شوية. حتى لو الموقف متكرر تأثيره على الستات بيختلف. محدش عارف دي اتصابت فين وتأثير ده عليها هيكون ايه. اتصابت في أنوثتها، كرامتها، عقلها، إنسانيتها، ثوابتها. ده غير الآثار النفسية العميقة اللي بتجيب اضطرابات وتشوهات معرفية. كل ده هيغيرها ازاي؟ محدش يقدر يعرف. طب ولما هتتغير تأثير ده على أولادك هيكون ايه؟ ما هي اللي بتربيهم، فما تقدرش تجزم. يعني أسرة مهددة بخلل في الأم، مش ده اللي بتقولوه ليل ونهار؟ فساد وصلاح العيال مرتبط بتربية أمهم، ولا هو يجوز التأثير لو هي اللي غلطت أو انحرفت عن الطريق، لكن لو أنت السبب في التأثير ده تنسى دورك وما تشوفش تأثيرك عليها كان شكله إيه. أنت شايف الدايرة مقفولة علينا كلنا إزاي؟ يعني تصرفاتك نتيجتها هتأثر على نسلك كله بالسلب. وبالمناسبة العنف مش بس ضرب وشتيمة، في عنف نفسي وأشكاله لا تعد ولا تحصى، من أول التقليل منها، التلاعب بيها، وصولا للخيانة وهز ثقتها في نفسها. وعنف اجتماعي، يعني الست تتعزل اجتماعيا على ايد جوزها. وفي كمان العنف الجنسي، وده لما الزوج يجبر زوجته على العلاقة الزوجية أو يفرض عليها الموافقة على أي فعل شاذ. والعنف الاقتصادي، يعني الراجل يحرمها من حقوقها المادية أو يهددها بيها أو يستغلها ماديا أو يجبرها تصرف على البيت غصب عنها. وبمناسبة حادثة آية عادل، ولأنها عايشة بره مصر، لما عملوا دراسة على عينة ستات عربيات عايشين في إحدى الدول الأجنبية وكانوا مسجلين ضمن النساء المعنفات عندهم، لقوا إنه أكتر نوع عنف بيتعرضوا له هو العنف الجسدي بنسبة 68%، وبعده العنف الاقتصادي بنسبة 19%، وبعده العنف الجنسي بنسبة 13%. أما العنف النفسي فموجود فيهم كلهم. 1. الراجل اللي بيتربى في بيئة عنيفة فكريا أو ما بيترباش أصلا بيمارس العنف كنوع من التفريغ أو التشفي، وده اللي لقوه في 75% من الرجالة اللي بتمارس العنف تجاه زوجاتها. 2. الراجل بيكون حاسس بالنقص والدونية، سواء كان ده حقيقي أو مجرد وهم، زي لما يحس إن زوجته أشطر منه أو أنجح منه فيقرر إنه يقلل منها بالضرب والإهانة عشان يكسب شوية شعور زائف بالفوقية والتمكن منها. 3. إن الراجل يكون بيخاف من عدوان متوهم، زي الناس اللي بتفضل تقول الستات ملهمش امان، واضمن حقك قبل ما تحبسك، مضيها تنازل قبل ما تتطلق، عاملها وحش عشان تضمنها. 4. الراجل بيفرغ مشاعره السلبية في الست، لأن من أمن العقاب أساء الأدب. مين ضرب مراته أو شتمها وحط عقبه؟ وإيه عقابه ده؟ يعني ممكن يكون عامل إزاي؟ هو حضرتك المفروض بالقانون إنه يتسجن، بس هتسجني أبو عيالك؟ ده انت منك لله يا جحدة. طب هو مفكرش فيا ليه قبل ما يتجرأ عليا؟ مش العين بالعين والسن بالسن والبدي أظلم؟ 5. فكرة الثقافة نفسها، الراجل بيتربى على إنه الأقوى وإن الست ملكه وإن من حقه يعمل فيها اللي هو عايزه. غير بقى كل ده، الإسلام أصلا وضع التحكيم بينهم، ولو استحالت العشرة يبقى الطلاق هو الحل، وتطلقها عادي من غير ما تسلبها حقوقها وتهددها بعيالها أو ما تصرفش عليهم، وتبقى فاهم إن من حقها تكمل حياتها وتتجوز عادي، لأن ده شرع ربنا. خوف الست على أولادها اتحول لأداة تعذيبها،
ونصهم اصلا مش عايز اولاده يتربوا بعيد عن ابوهم، اللي هو انت يعني تكرمها لاجل انها فكرت فيهم وفيك. فهمتوا ليه بننبح صوتنا ليل ونهار عشان نقول وقفوا العنف ضد المرأة؟ انا عن نفسي ضد الالقاب اللي بتحزب المجتمع، وضد نص الخطاب النسوي، وبشوفه انه خطر اصلا على مصلحة الست في بعض الاحيان من كتر ما هو عنيف ومتطرف برضه. بس اللي نفسي افهمه، انت ليه كراجل صعب عليك قوي تحترم الست وتقدرها وتكرمها؟ ده ما اكرمهم الا كريم. بالله عليكم طب حتى جاوبوني في الكومنتات، يعني ده حتى يا اخي حب لاخيك ما تحب لنفسك، ودي مش اخوك ولا صاحبك، دي مراتك. مهانة يبقى انت مهان، بلا كرامة يبقى انت برضو بلا كرامة. كل اللي فيها مراية ليك، وانتوا الاتنين مراية لاولادكم. مش عارف تعمل كده، روح اتعالج، بس ارحم اهالينا من الدايرة السواد اللي بنلف فيها دي بلا توقف. اتعالجوا يا جماعه، اتعالجوا بالله عليكم. ابدا بنفسك لنفسك والاجيال جايه، ما هو نسلك ده مكمل معانا يا اسطى. بجد العنف ضد الستات واحده من اشكال الفساد في الارض. انا ايه يا شعيب، وده موقف السلام. ليلتكم فيها ايه؟ اتمنى يكون فيها هدوء وتفكير ومراجعه للنفس.